تضامنا مع مغربيات الصحراء الوطنية. انا هاد النهار جبت العلم الوطني، بغيت نقول بان هذا العلم لا يمثلني، هذا علم الاستعمار، ماشي المغرب هو اللي مستعمر الصحراء، الصحراء هي اللي مستعمرة المغرب. وهذا علم ديال القواده، علم ديال الليوطي، علم ديال الاستعمار، وغادي نحرقو. لا يمثلني، هذا ماشي هو العلم ديالي، هذا العلم هذا ما تيمثلنيش. ها هو هذا علم محمد السادس، علم المجرمين، علم المافيا العلوية والفرنسيه والاسبانيه، هذا علم الاستعمار، هذا ماشي علم الوطن، هذا علم الاستعمار، الاستعمار العلوي السعودي الفرنسي الاسباني، هو هذا علم اليوطي. إن عشنا كراما أو نموت متنا كراما، يا بني المغرب سيروا لا تكونوا غافلين، جددوا عهدا عظيما لجدود الغابرين، أنقذوها من.